سلام البنات، صحيحه لاباس؟ ايوا الحمد لله. ايوا اختي نوجدوا مع بعضياتنا الحوت كيطيب في الفران بطريقة صحية اختي وبلا كثرة الوقوف. ندوزو اختي المقادير. انا عندي هنا 1 الكيلو ديال الميرنو هنايا، خذوا اختي اي حوت صافي خلاص. بالنسبة للعطريه عندي غير شوية ديال الملحه، شوية ديال الربيع المعدنوس، شوية ديال الهريسه الا كانت مصايبه في الدار كان احسن، شوية ديال الثومه هنايا مطحونه، وشوية ديال الكمون خلاص، ونزيد شوية ديال زيت الزيتون. المهم صافي، ونعصر شوية ديال الحامض هنايا. ساهل ماهل اختي، ما توقفي لي اختي، ما تسمحني ليا. المهم نخلطوا هاد الشيء هذا كامل ونعمروا هاد الحوت هذا ديالنا وندخلوه اختي طيب في الفران. كيجي صراحة رائع هاد الحوت هذا، ما تشبعوش منه البنات الا درتوه بهاد الطريقة خلاص، ما كيضركم لا في معده لا في مصران، يعني ما مقلي ما حتى شي حاجة. المهم نعمر هاد الحوت هذا ونرجع معكم. بعد ما شرمنا الحوت ديالنا دابا ندخلوه يطيب في الفران ونرجع معكم. ايوا اختي الحوت ديالي راجع على هاد الشكل هذا كيطيب. صراحة هاد الحوت هذا كيجي على حقه طريقه، بحال راكي قالياه، كيجي صحي، واهم حاجة اختي كيجي بنين. انا اختي وجدته عي مع بطيطه كاينه عندي، وانتي اختي وجديه معاش بغيتي، وبالصحه والسلامة البنات.